مشروب سحري خلصنا من الكحة وآلام الحلق والاحتقان نهائي. المشروب ده لو شربناه بشكل يومي هيقضي على الكحة المستمرة ويشيل البلغم اللي عامل لنا مشكلة طول الوقت، وكمان يشيل آلام الحلق والاحتقان الدائم. عناصر المشروب دي بسيطة جدا، عبارة عن مية سخنة 150 ل 200 مللي، نص معلقة صغيرة من العسل الأبيض أي نوع، نص معلقة كمان صغيرة من عصير الليمون، وربع معلقة صغيرة من خل التفاح. المشروب ده قادر ان هو يشيل الاحتقان خالص، يمسح البلغم ده نهائيا، ويهدي الكحة بشكل دائم. حاجة طبيعية خليها ثابتة دايما في بيتك لكل أفراد الأسرة. شكرا.